على سيدنا النبي. وكفى
اذكر الله. ما شاء الله ما شاء الله.
صلوا على سيدنا النبي. ما شاء الله ما شاء الله الله. تحيتهم الله أكبر. يا الحبيب.
عليه. ما شاء الله ما شاء الله. عليه الصلاة والسلام. الله يفتح عليك يا رب. وإن كتاب الله أوثق شافعا وأغنى غناء واجبا متفضلا وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. وبعد فقد استمعتم إلى تلاوة قرآنية مباركة تلاها فضيلة القارئ الشيخ السيد محمد عبد الوهاب الطنطاوي في افتتاح هذا البيت العامر من بيوت الله المسجد الكبير بالطرفاية 4 بمركز الحمول بمحافظة كفر الشيخ. حسب التوقيت المحلي لمدينة القاهرة الآن يؤذن لصلاة الظهر من يوم الجمعة، ويرفع نداء الحق الشيخ السيد محمد عبد الوهاب الطنطاوي.